رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة وكفى الله المؤمنين احلل العقدة وكفى الله المؤمنين احلل العقدة وكفى الله المؤمنين فسيكفيكهم الله احلل العقدة فسيكفيكهم الله احلل العقدة أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده إنا كفيناك احلل العقدة واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة وكفى الله المؤمنين
أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين
أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله
أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله
الله بكاف عبده. أهل العقدة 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 أهل العقدة. أليس الله بكاف عبده. أهل العقدة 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 أهل العقدة. إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك. أهل العقدة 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 أهل العقدة. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة. أهل العقدة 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 أهل العقدة. وكفى الله المؤمنين. أهل العقدة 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 أهل العقدة. وكفى الله المؤمنين. أهل العقدة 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 أهل العقدة. وكفى الله المؤمنين. أهل العقدة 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 أهل العقدة. فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 أهل العقدة. فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله. أهل العقدة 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 أهل العقدة. أليس الله بكاف عبده. أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة. أليس الله بكاف عبده. أهل العقدة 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 أهل العقدة. أليس الله بكاف عبده. أهل العقدة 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 أهل العقدة. إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك
أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة أهل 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 العقدة وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
ويسر لي أمري واحلل عقدة احلل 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 عقدة وكفى الله المؤمنين احلل عقدة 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 احلل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل العقدة احلل عقدة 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 وكفى الله المؤمنين احلل عقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله احلل عقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله احلل عقدة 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 أليس الله بكاف عبده احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة أليس الله بكاف عبده احلل عقدة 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 أليس الله بكاف عبده احلل عقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك احلل عقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة احلل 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 عقدة وكفى الله المؤمنين
أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة
أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين
أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله
أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة أهل العقدة
أهل اللقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل اللقدة أهل اللقدة أهل اللقدة أهل اللقدة أليس الله بكاف عبده أهل اللقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل اللقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل اللقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة أهل العقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل اللقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل اللقدة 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 وكفى الله المؤمنين أهل اللقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل اللقدة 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله أهل اللقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل اللقدة أهل اللقدة أهل اللقدة أهل اللقدة أليس الله بكاف عبده
عبده أهل العقدة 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 أليس الله بكاف عبده أهل العقدة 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 إنا كفيناك إنا كفيناك إنا كفيناك أهل العقدة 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 واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي